السلام عليكم، صباح الخير. أزول في اللون. دوك الموضوع تاع اليوم دابخي لا فوتو باين سي لو ترافاي اللي هو هنا في أوروبا، يعني يطبق هذا الحديث عليه ديريكت. العمل عبادة، وسي فري هذه هي أوروبا، العمل عبادة. et se base complètement sur le travail. يعني la première base de l'Europe c'est le travail. مثلا تدخل نقولو تدخل في سبيطار، تدخل dans un hôpital دقيقة دون لي زيرجونس، مثلا دقيقة تجيك الانفيرمية تقيس لك الدم، تقيس لك لاتونسيون، تنحي لك الدم، تشوف لك لا تومبيراتور، خدمتها. طاك يجي طبيب يدير لك فيزيت، يشوف لك الكور كذا كذا. طاك يجي واحد اخر، سا ديبون لو مال اللي عندك يديروا، يعني كل شيء يخدموه لك دو فاسون تري رابيد، وانت تحس روحك كي السلطان. فريمون غير كيما دخلت بارلو كاع بيك، تاك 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 تاك، كل واحد يخدم خدمته، وتم يديسيديو اسكو تبقى ولا تروح. لو كا تاعك اسكي نيسيسيتي يقولك طلعوه دوزيام ايطاج، ولا شوفوا حاجة ماشي غراف، يعني سي با فريمون غراف. معاك يعطوك ميديكامون، يقولك روح للدار فوالا برو طون ميديكامون وريح فوالا. دونك يعني تو تو سون كوم ان روا. نفس الشيء كي تروح الإدارة، نفس الشيء تروح الإدارة لي سيرفيس فاسون جينيرال، تدخل تقعد تي دوموند أنا عندي شغل كدا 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 نفريه، تقعد. من بعديك tu ne présentes que la carte d'identité. إذا c'est le domaine de la santé، تماك tu présentes pas la carte d'identité mais tu présentes la carte d'assurance أو carte de façon générale، ولا les autres assurances كاع كل واحد واش l'assurance اللي عنده. المهم tu présentes la carte d'assurance، هذا ما لا كارت الله يديك لا تجيبي. دون لي سيرفيس سي لا كارت d'identité. علاه لا كارت d'identité؟ كونترير البلاد لازم لك اكستري دو نيسونس، اكستري درول، اكستري كذا، اكستري كذا، ناسيوناليتي، لا ريزيدونس. مي هادو قاع يتيك موجودين في لاكارت ديدونتيتي. لاكارت ديدونتيتي سأل لو ريبريزونت سيرتيفيكات ناسيوناليتي على خاطرش مكتوب فيها لا ناسيوناليتي تاعك، اي لو ريبريزونت سيرتيفيكات دو ريزيدونس على خاطرش مكتوبه فيها لا ريزيدونس تاعك، اي لو ريبريزونت ليكستري دو نيسونس على خاطرش كاينه فيه ليدونتيتي تاعك ولا نيسونس تاعك، اي لو ليو اي لا دات. دونك هذه تكفي اون طونك دوكيمون لي ترومبلاسي هذاك الكلاسور في البلاد، كلاسور كامل. هذه سي اون كارت توت بوتيت كارت يرومبلاس تو الكلاسور هذاك، تعطي لهم لا كارت فوالا سوسي سولا. هاي القضيه تاع سا ديبون، راك في لي زاسيورونس ولا راك في لانداسام ولا راك في رات هاوس ولا في السيرفيس دي فينونس، ولا سا ديبون واش من السيرفيس اللي راك فيه. Même pour le travail, مثلا pour le travail, tu demandes, pour le travail, ils ont besoin de 3 cartes. 3 cartes. Carte d'identité, de le copie, tac. تعطي لهم لي 3 cartes, carte d'identité, carte d'assurance et carte bancaire. لي 3 هذو يديروا لهم لي كوبي رابيدمون. ماشي انت تقول جيب فوتوكوبي، كاع هذه تاع جيب فوتوكوبي. فوتوكوبي دير لهم في الادارات، عندهم كلش تما. تدي لي 3 كارت تاعك تعطيهم لها ولا هو ولا هي، تاك تاك تقول دقيقة دوك نجي دير لي فوتوكوبي، تاك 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 دير لي 3 كوبي هذوك تاعك ترجعهم لك. هذه سي بور ان كونطرا دو طرافاي. خلاص دارت لي كوبي، تعطيك الكونطرا، اقرا الكونطرا تاعك بالعقل، برون دو طون شوية، اقرا الكونطرا تاعك واش فيه وكلش لي كونديسيون دو كونطرا، تقراه بالعقل، تسنيه، يسنيو هما، يزيدو يعطيك سارتان بابيي هكايا لي ريغل دو طرافاي وين راح تخدم لتماك. انفايزونغن هذو يسموهم، هذه سي زيادة دايما يعطوهم لك، يقولك هذو ثاني قراهم، سا كونسيرن الخدمة هذه اللي راح تخدمها، كي ترونسين على الخدمة تاعك، لي ميزور دو سيكوريتي كذا، تي دروا تي زيكزيجونس تي دوفوار وكلش مكتوب لتماك، هذا تجيبو معاك للدار تقراه في الدار. المهم في الكونطرا ديتايي لي شوز لي بلوز امبورطونت، في لي بابيي هذوك تقراهم في الدار، تشوفي هذه امور تاع لا سيكوريتي تاعك، تاع ce qu'ils appellent DGOFAO généralement. DGOFAO c'est tout ce qui concerne accident de travail وكلش. دونك فوالا راك فريتها. هذه هي كومون سا مارش لي سيرفيس، تو تي رابيد، وانت تقعد كي السلطان، فوالا. الناس تخدم عليك وانت قاعد، ما في السبيطار ما في الاداره ما وين تروح، الناس يسون لا بور تو سيرفير، راهم هنا بور تو سيرفير ا طون سيرفيس. انت هو المواطن، انت هو السلطان. مي مانتنو لازم نبدلو لي رول. نتايا دوكا اللي راك سلطان وقاموا بيك في السبيطار،
قاموا بك في l'administration، قاموا بك في البيرو، قاموا بك دو فاسون مانيفيك كلهم. دوك نتا نقلبوا لي رول، نتا راك داخل اون طونك ترافايور، ويجوك الناس تاني سي لا ميم شوز. هنا tu vois le monde de l'autre côté. هنا راك داخل في الستريس. على بها اللي تهضر معاه هنايا يقول لك في ستريس في ستريس، تعبك في ستريس، الناس كاع في ستريس على خاطرش الخدمه سي سا tu donnes tout ثاني، tu donnes tout. دوكا كي تكون اون طونك كليون يقوموا بك il te donne tout. انت ثاني كي تكون في خدمتك وهما يجوا لكم دي كليون، دوك سي توا ثاني كي في تو وهما قاعدين. دايما اللي راهو في الخدمه يخدم على الاخرين، كونترير البلاد، تو الكونترير. البلاد تروح الاداره تلقاهم مكسلين في البيئه، قد تقريبا راقدين. تشوف دي فوا تشوف غير راسو هذوك دي فوتوي كبار يتكسل يبلط على داخل الفوتوي تاعو، تشوف غير راسو ويناظر في التليفون مع نسيبتو، هاو يقص في التليفون مع نسيبتو. انت خليك تستنى، السلام عليكم، يدير لك ان جيست دو ما بالتشناف ويكمل الهضره. يعني مش ديجا نتا علاش جيتني لهنا في البيرو تاعي قاعد نقصر مع نسيبتي وانت داخل لي البيرو، صابني البيرو تاعي، يقولك البيرو تاعي يعني كلي دارو فوالا، كلي دخلت له لا شومبر تاعو بريفي وما يعرفش بلي هذا بيرو بيبليك للناس كاع. الناس كاع يجوا لهنا يجوا يقضوا شغالهم ويروحوا. ها تاع تيوزون سيرفيس ايكال واش السيرفيس اللي راك فيه. دونك هذه هي اللي طلعتهم هما وهبطتنا هنايا. هذا هو الديفو تاعنا حنا، علاش ما طلعناش، علاش الناس كاع حابه تهرب، علاش الناس كاع كرهت، باسكو ما كانش اللي يخدم، ما كانش اللي يخدم. هما نو فهموا هاد التروك، فهموا هاد التروك، قالك لو طرافاي سي لا باز وعايشين بيه، عايشين بيه كيما هاك. دونك بور لي زوريال دو طرافاي باغ اكزومبل هنايا سي ستريكت، سي تري ستريكت. أغلبية الناس يجوا 30 مينوت افون لو ديبي، هذه أغلبية. و سينو أدنى شيء 15 مينوت 15 مينوت. تبدا على 7، 7 غير 4 راك التم. تبدا على 8، 8 غير 4 راك التم. هذه أدنى شيء، سينو نص ساعة من قبل. هذه يتعلمها الواحد وفي دي بريمير طومب يبدا له ماكيها بلي سي كوم سا كو سا سباس. تبدا يكتبوا لك 8 مي هو فيت 7 ونص، كيكتبوا لك 8 معناتها 7 ونص، كيكتبوا لك 7 معناتها 6 ونص. هذه هي دائما نص ساعة هذاك تجيبو باش القهوة تاعك، ولا ما عندك لا توني طرافاي تلبس ولا توجد روحك ولا كيك شوز كوم سا، هذا كاع ديرو دون لو طون اكسترا، دون با دون لو طون دو طرافاي اون لوي ميم مي دون لو طون اكسترا. بقالك شوية وقت تي برون ان كافي رابيدمون ثاني تروح تكيف كارو برا. مي في هذاك الوقت الاكسترا قبل لور تاعك، قبل الويتور هذيك ولا الساتور هذيك ولا السيزور هذيك، هادو شغل كاع ديرهم قبل ويتور ساتور راك في بلاصتك خير، سي بون راك في بلاصتك قاعد شربت قهوتك، لبست قشك ووجدت ودرت وفعلت كلش، راك في بلاصتك فوالا. بدات الخدمه، بدات ديريكت. دونك على بها هنايا لو طرافاي il prend la part du lion dans ta vie. يعني لا part du lion dans ta vie هي يديها الخدمه. يكتب عليك تقريبا توت تا سومان تشوف غير الخدمه تاعك على باز، تشوف غير الخدمه تاعك باسكو ما عندكش الوقت. مثلا عندك 1 اور دمي ترونسبور الي 1 اور دمي روتور، على ما راهوش بعيد بزاف صراحه معليش، عنده 1 اور الي 1 اور روتور. هذه اغلبيه الناس كيما هاك 1 اور 1 اور دمي ترونسبور هذه عندك اوفيسيال. هيا نقولوا 1 اور ما نقولوش 1 اور دمي. دونك 1 اور 1 اور صافي بلوس لي 8 اور طرافاي تاعك راك ديجا دون لي 10 اور. دونك لا جورني تاعك راحت. بلوس كي تكون في الدار راك توجد للخدمه، راك توجد تو بريبار ساندويش، تو بريبار توجد روحك، توجد واش خصك وكلش وكل. دونك تقدر تاخذ تو بو دير 12 اور بين توجد وترونسبور والخدمه، تقدر تقول 12 اور. دونك بقاولك 12 اور سكي دي كو لا سمان تاعك راحت كاع في الخدمه. هذه هي لا سمان تاعك راحت كاع في الخدمه. بقالك الويكاند، الويكاند هذا تاعك جينيرالمون هنا في المانيا لو ديمونش نسموه بيجاما طاق تاع القعد تاع الدار. ديجا كل توتي فيرمي، وديجا ميم عندهم في ثقافتهم هذيك المسيحيه وكلش مش شغل، خاصه دون لي بتيت فيل ولا لي فيلاج ولا سي عيب تخدم بالحد. عندكش ضربه تخدم ميم في الجاردان ولا تقطع الغازون ولا كيك شوز كوم سا، ما عندكش ضربه بالحد. بقى في الدار سي تو. الدنيا برا كلش مغلوق ميزا بار لي كافي، كالكو كافي كالكو ريستورون، سينو كلش مغلوق. لي ماغازان كلش مغلوق. دونك قاعد في الدار ديمونش تاع الدار. سامدي الناس تخرج دير شوبينغ،
دير لي كورس وبالك تخرج تاكل برا رونكونت دي زامي ولا ما على باليش دي فيزيت وكلش هذا سي بور سامدي فوالا ديمونش جينيرالمون ما كان لي فيزيت لا ديك اللي تجيبك ديمونش تاع الدار دونك هذه هي دونك هذه هي كيما قلت لك كونط اوني او ترافاي اوني دي سيرفيتور كونط اوني en tant que client, on va dans un bureau, là, dans une clinique, là, égal où, nous sommes les rois. Ça veut dire nos vies sont partagées entre serviteurs et rois. هذه هي. وشنو ثاني وشنو واش راح نزيد لك واش راح نزيد لك دونك لا بريسيون تكون دايما واجد لا بريسيون لا بريسيون في الخدمه دايما واجده لا بريسيون ستريس خاطش tu laisses pas les gens attendre tu laisses jamais les gens attendre كي يجيوك الناس السيرفيس تاعك راك هنا تاك تاك ما تخليش مثلا قاعد نتاك طبيب ولا ما على باليش ولا ادمينستراتور داك طبيب قاعد في البيرو وجاك باسيون ماشي تكمل تقصر مع صاحبك ولا في البيرو دوك انت عندي ان باسيون دوك نروح ليه يعني تبا هذه كاع ما كانش هذه ديريكت عند كان خدمه تقول لصديقك اكسكوز ما جو ترافاي الي اورفوار ديريكت تاك تاك تقطع لا ديسكوسيون ديريكت تاك على خاطرش لو ترافاي باس توجور افون توت شوز التوصل اونتر امي اونتر كوليغ تهضر في التليفون généralement la plupart des endroits il est interdit pendant les heures de travail il est complètement interdit alors là pendant la conduite téléphone évite pendant la conduite يعني ما تحتحض téléphone complètement c'est interdit et pendant les heures de travail ثاني le téléphone il est presque interdit il y en a où c'est interdit strictement ça veut dire ما تجيبوش même pas معاك il y en a où c'est toléré شويه les petits appels هكا les petits appels courts très courts مثلا راجل عيط له مرتو ولا مرا عيط لها راجلها دي شوز فريمون تري امبورطونت ماشي ديسكوسيون توكسار ولا كيك شوز كوم سا دي انفورماسيون امبورطونت فوالا اوكي ميرسي او ريفوار نتلاقاو العشيه تاك تاك سينو التليفون ني با يوتيليزابل في الخدمه كاع ما كانش كاع هذه تاع تقصر في التليفون لا تقعد في الخدمه تقصر مع صاحبك وي كونت يا ريان افير خلاص تديت على خاطر يا لا باز تا توجو كيك شوز افير على خاطر تو في سيت طاش لا وبعد يعيطولك لاطاش الاخرى تروح دير لاطاش هذيك الاخرى مي كي تكملها تعاود ترجع لاطاش تاعك تكملها صافي تو توجور ان بروغرام او دورون توت لا جورني تو ان بروغرام ما عندكش كاع هذه تاع خلاص درت لاطاش تاعي مثلا سي بون دوك نقعد اداري مثلا درت لاطاش تاعك دخل لك واحد فيك له شغل وخلاص تقعد تكسر في التليفون نو مازالك تخدم دوك تدخل للبروغرام تاعك وتشوف تورغانيزي امورك لداخل وتفي دي روشيرش ولا تم يجيك واحد اخر هذه هي infirmière نفس الشيء طبيب نفس الشيء يعني dans tous les services ça marche comme ça on travaille plein temps نسوايا et le pire dans tout cela le sujet principal en Allemagne c'est quoi le sujet principal كي نقصروا هكا اونتر امي تلاقاو في القهوه ولا برا ديمونش سامدي تلاقاو سامدي نقصروا سي كوا le sujet principal حنا في البلاد sujet principal جينيرالمون لا فامي نهضروا على الناس المنشير فلان وفلان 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 وسينون الفوتبول وسينون لا بوليتيك هادو هما لي سوجي تاعنا هما نو le sujet principal même entre de bons amis même entre des connaissances c'est le travail سي هو le sujet principal donc toutes nos conversations دي فوا تكره دي فوا نقول لهم هكايا تلقى دي كوليغ ولا صحابي دي زالمون تلقاهم برا نقعدوا في قهوه كذا والخدمه ولا في طرقه يقول له حبابنا انا هنا باش نقصروا مازلنا في الخدمه نهضروا على الخدمه راه ماناش في الخدمه بينهما دونك يسون ريغلي كوم سا لو سوجي برينسيبال سي دايما الخدمه دايما دونك هذه هي ما حبيت نقول لك يعني باللي سي بي لا ما تبناوش على ديال الريسورس ناتورال كيما حنا بيع البترول ولا بيع كذا ولا بيع تبناو سور لو ترافاي لا باز تاعهم كاع سي الخدمه دونك الانسان il donne beaucoup de gens ils arrivent pas à s'adapter à ces régimes beaucoup de gens خاصة ألمانيا أوروبا بصفة عامة مي ألمانيا بصفة خاصة beaucoup de gens يتعبوا ما يقدروش يقول لك سي طرو بريسيون في هذه البلاد اي بان هذه هي لازم تكون واجد ماشي نخلع فيك ولا شوز كوم سا مي لازم تكون واجد سوا في دو سبور ايغال واش من الخدمه تاعك في دو سبور فوك تو سوا فيت فوك تو سوا ديناميك هذه ايغال واش من الخدمه اللي تخدمها راك طبيب ولا مدير ولا ايغال وشنو ولا انجينيور ولا تخدم في لوزين ايغال واش من الخدمه لازم تكون فيت لازم تكون سبورتيف هذه نعطيها لك لازم تكون سبورتيف فوك توجور تو سوا ديناميك اي اكتيف ما كانش هذه تاع
تكسل في البيرو، حنا نديرو لهم دي فوتوي في البيرو الله يبارك. هنا لا بلوبار دي سيرفيس عندك بيسي واقف، لا بلوبار دي سيرفيس عندك تخدم في البيسي واقف. انا خدم بالبيسي دايما واقف فوالا. ولا عندك بتي طابوري هكايا تقعد عليه، هذا مكان بتي طابوري. هذه تاع يجيبولك فوتوي تكسل عليه وتخدم في البيسي، هذه نو. بيسي جينيرالمون تاك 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 بارتو تروح لابوست ولا تروح لي سيرفيس كاع، لا بلوبار دي سيرفيس تلقاهم يخدموا بالبيسي واقفين. هذه هي. دونك جو كروا كملنا السوجي، يعني عطينا لكم نظرة كومون سا سباس. وكيما قلت لكم جو سويت بون شونس بون كوراج ا توتي ا توس اللي راهم مازالهم يسمعوا، ونتمنى لكم ان شاء الله توجدوا رواحكم بيان بيان بيان، وجدوا رواحكم فيزيكمون مونتالمون. فوكو سواي فات، فوكو سواي سبورتيف، فوكو vous soyez prêt à la pression du travail. La pression du travail, elle est pas facile. Elle est pas facile, la pression du travail. Vraiment être fort physiquement et mentalement pour supporter la pression. Et cela toute ta vie. Donc, elle te prend la part du lion de toute ta vie. حياتك تقريبا 80 سنة من لا في تاعك كاع سي طون طرافاي. يبقاوك غير 20% هذوك اللي كنت تقعد شوية هنا تشوف شوية دي زامي، تقعد شوية في الدار، مي سي با بوكو. مي لا بار دو ليون في حياتك سي طون طرافاي. سي مالوريزمون كوم سا كو سا سباس. دونك السلام عليكم أحبابنا، إلى اللقاء ونهاركم سعيد. باي باي.